السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن موضوع فيروس كورونا المستجد كوفيد 19. نحب ننوه إن إحنا في سنة 1960 ما كناش نعرف إلا حوالي 4 أنواع فقط من فيروسات كورونا، ودي كانت بتيجي بصفة بسيطة، شوية كحة، شوية عطس، شوية زكام. سنة 2002 ابتدى يظهر فيروس السارس في الصين، في هونج كونج، وجاء عن طريق القطط وابتدى ينتشر وأدى إلى حوالي 8000 إصابة و800 حالة وفاة. بعدها بحوالي 10 سنين، سنة 2012 ابتدى يظهر فيروس كورونا للشرق الأوسط، أو فيروس كورونا الشرق الأوسطية، متلازمة كورونا الشرق الأوسطية، ودي أدت إلى برضك وفيات وأدت لانتشار للمرض، وجت عن طريق الإبل. فيروس سارس جاء عن طريق القطط في الصين. طيب، بالنسبة لفيروس كورونا المستجد اللي احنا اساسا لقيناه ظهر سنة 2019، الفيروس ده احنا مش عارفين مصدره ايه، لكن هو ظهر في احد الاسواق الصينية للمأكولات البحرية. ابتدى ينتشر، ابتدى يعمل وباء في الصين وخارج الصين. وصلنا دلوقتي لحوالي 100 ألف حالة على مستوى العالم. طبعا زي ما احنا عارفين، في مصر وصلنا لحوالي 56 حالة إصابة مؤكدة وحالة وفاة. طبعا المرض ابتدى يعمل نوع من أنواع الفزع والهلع على مستوى العالم. نلاحظ ان المرض ده فترة الحضانة بتاعته حوالي 5 أيام، بتوصل أقصاها لحوالي 14 يوم. الأعراض عبارة عن إيه؟ صداع شديد، سخونية شديدة، تكسير في الجسم، قشعريرة. آه، زي ما اتفقنا ان المرض ده اساسا مش كل الحالات بتبقى خطيرة، لا، 80% من الحالات حالات بسيطة، 15% حالات متوسطة، 5% حالات شديدة جدا، 2.5% حالات وفاة. ودي عادة في الناس اللي هي الكبار في السن، والناس اللي عندهم ضعف في المناعة، زي مثلا مشاكل في الكلى، مشاكل في الكبد، أو عنده سكر، أو عنده ارتفاع في ضغط الدم. نلفت النظر ان الفرق ما بين فيروس كورونا والانفلونزا، ان فيروس كورونا بيجي بصداع شديد، بتكسير جامد في الجسم، بسخونية عالية، بكحة جافة. اما الاعراض بتاعه الزكام عادة بتبقى في الانفلونزا، احتقان الحلق بيبقى في الانفلونزا، السعال اللي هو بيبقى فيه بلغم عادة في الانفلونزا. طيب، بالنسبة للمرض دوت، ايه هي طرق الوقاية؟ لازم نبقى عارفين ان المرض ده ما بيطيرش في الهواء. المرض ده اساسا لازم يكون انا على بعد حوالي متر تقريبا واقل من المصاب، وبالتالي احنا بننصح اولا بغسل الايد بصفة منتظمة، عشان الايد دي انا لو حطيتها على الفم او الانف او العين ممكن اتعدي. وفي نفس الوقت ابتعد عن اي حد مصاب بسعال او كح او كده، على الأقل أكتر من متر، وما دخلش نفسي في زحام أو تجمعات أو كده. وفي نفس الوقت برضك لو أنا بكح أو بعطس، لازم أستخدم مناديل ورقية وأتخلص منها بصفة آمنة، وأحاول بقدر الإمكان أغطي الأنف والفم بتاعي. طبعا بالنسبة للأكل والشرب، لازم ان انا اطهي الاكل كويس، خصوصا الدواجن او البيض او كده، او السمك، لان احنا مش عارفين المرض ده اساسا جه من انهي حيوان. وفي نفس الوقت مهم جدا برضك ان احنا نوعي ان المضادات الحيوية مش بتقتل الفيروس، المضادات الحيوية بتقتل البكتيريا، وان لغاية دلوقتي احنا ما عندناش لقاح لهذا الفيروس. طبعا احنا شفنا ان بعض الدول زي السعودية وقفت الدراسة، عملت نوع من انواع التطهير لاماكن العبادة. لقينا في مصر منعت التجمعات الثقافية ومنعت التجمعات الرياضية، وده شيء طبعا مطلوب وبتنصح به منظمة الصحة العالمية. نرجو ان احنا نبعت رسالة تطمينية لكل الناس ان 80% من المرضى بيشفوا من هذا المرض، وان اهم شيء هي الوقاية. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.